عليكم الدراري. المهم هذه اول حصة عندي من بعد 3 شهور وانا قاطع la salle. خليكم معايا باش تتبعوا معايا ال programme كامل. فبالنسبه لل programme فبديت بصدر. بالنسبة للدراري اللي مبتدئين يخدموا واحد سيمانه générale، يخدموا العضلات كاملين. فانا الصراحة بغيت نبدا ب programme نيشان، نبدا بالحصه ديال الصدر بوحدها باش نقدر ن récupérer دغيا، وبغيت ايضا نستافد حتى من الذاكرة العضلية اللي نقدر نرجع بها المستوى ديالي اللي كان شحال هادي دغيا. فبالنسبه لل programme ديال الصدر خدمت اربعة ديال التمارين وزدت معاه واحد التمرين ديال ال biceps. بالنسبة لل programme ديال الماكله، اليوم ترينيت في الصباح، وانا normalement كنعطل الفطور ديالي، فبما انني مشيت la salle في الصباح خديت غير كاس ديال القهوة حتى نسالي l'entraînement عاد نمشي ندخل الوجبة الاولى. علاش كنعطل الفطور؟ لان كما كنعرفوا ان الجسم بالليل كيكون الهرمون ديال الانسولين كيكون هابط، فبما انني ملي كنفيق direct كنفطر، كندخل واحد الوجبة فيها ال carb ولا وجبة الفطور، هنا كنطلع المستوى ديال الانسولين للفوق، فهنا كيوقع مقاومة الانسولين، وانا ما كنبغيش هذه القضية لانني يلاه راجع l'entraînement وخاصني نرجع المستوى ديالي. فلهذا كنبغي انني نعطل الفطور باش نستافد من معدل الحرق في هذه الوقيته هذه، لان في الوقيته ديال الصباح كيكون باقي خدام معدل الحرق، وكنفضل انني نعطل الفطور ديالي حتى دوز واحد جوج سوايع ولا ثلاثة عاد نفطر. المهم الدراري، من بعد ما سالينا دابا الحصة ديالنا، دابا غادي نوجدوا البانكيك. المهم الدراري، غادي نخليكم ال macros ديالها في الاخر، شحال فيها ديال البروتين وال carb، ال macros ديالها كامل. اخوان، نسيت بنانه. الاخوان، البانكيك ديالنا وجد. راه ما غاديش ناخذ هادشي كامل، غادي ناخذ جوج ولا ثلاثة، غادي ندخل معاهم العصير ديال ال fraise. هاد العصير ما فيهش سكر مضاف، ما فيهش الكراسة، فكل 100 غرام كيحتوي على 33 calories، ماشي شي حاجة. المهم هادشي اللي كاين في الفطور، ناكلو دابا ونشوفو الوجبة اللي من بعد. المهم الدراري، بالنسبة للوجبه الثانية عندنا 200 غرام ديال الكفتة، وغادي ناخذ 200 غرام ديال الرز، ودرت معاه شوية ديال الجبن. المهم بالنسبة للسناك، انا كناخذ هاد غريغو light naturel zéro سكر، كل 125 غرام يلاه فيها 73 calories و7.5 ديال البروتين. وعندنا اخر وجبة دخلت فيها الحوت، حطيت معاه شوية ديال الخس. ما بغيتش ندخل فيها ال carb لان حسيت براسي مزيان هذا النهار هذا، فحيدت ال carb وخليت غير المصدر ديال البروتين.